السلام عليكم اخوتي مرحبا بكم في برنامج ابيتك. اليوم c'est la reprise de la chaîne Abetech et d'ailleurs on sait pas pourquoi il a arrêté. Donc مرحبا بك سي Abetech. ميرسي مرحبا بك انت. اش هاد الخبره؟ كنخبروا باش نجيبوا معلومات جديده وباش نحاولوا نستافدوا ويكون ديما جديد. مي هاني جيت المهم هاني جيت. الحمد لله. En tout cas, tu as besoin de quelqu'un pour gérer ta chaîne et donc je suis là et je compte t'aider. Donc je me présente, Kenza El Fakir, je suis sa fille ou Anna Msharfa Bzaf et je suis très contente de faire avec vous cette émission, avec toi. مرحبا بك الله. Anyway. Donc c'est Abetech بغينا نهضروا على واحد الموضوع اللي داير الباز dernièrement sur internet اللي هو Cambridge Analytica. Effectivement Cambridge. Donc si tu pouvais تشرح لنا شويه على هاد la société وشنو دارت. Exactement. الله يدي مرحبا. Donc Cambridge Analytica c'est tout simplement une société qui est في الانجليز de recherche et d'analyse. Les fonds de financement ديالها كيجي من عند des donateurs من عند les républicains تقريبا. Donc tout simplement كاينه في الانجليز simple ولكن دارت خبله. Voilà. D'accord. وشنو دارت هاد la société زعما؟ Tout simplement الفضيحه اللي وقعت en fait c'est Facebook لان هاد لا سوسيتي موينمون دارت واحد التقليبه لقات اون فاي ودخلت. شنو هي tout simplement دارت دي كويز سكون ابل لي تيست فيتال ولا دي تيست دو بيرسوناليتي هذوك ديال avec qui tu vas te marier. Exactement. Est-ce que tu vas être riche. Exactement. Les couleurs ديالك le signe يعني دارت دي كويز في انترنت اللي الناس كيجاوبوا عليهم. اجي تشوف راس باغ اكزومبل انتيليجون الناس كتبقى تجاوب وي نو في الاخر كيعطيك واحد الجواب. مي قبل ما تجاوب على هذا السؤال كيقول لك عطينا الكونت فيسبوك ديالك باش تدخل عندنا تقريبا ومن بعد كيقول لك بارطاجي معنا. ملي كيقول لك بارطاجي معنا فيسبوك اوتوماتيكمون ديالك كتبارطاجي صحابك. دونك ايماجين تقريبا 270,000 بيرسون جاوبات على هاد لي كويز. ملي جاوبوا اوتوماتيكمون عطاو لي دوني ديالهم عطاو الفيسبوك ديالهم من ديك 270,000 خداو صحابهم كلهم ولا تقريبا خونوا تقريبا خداو 50 مليون دابوني فيسبوك خداو لهم لي دوني ديالهم. يعني خداو لهم المعلومات اللي عندهم بواحد الطريقه ايليغال اي سون اوتوريزاسيون. سي بوكو سي بزاف. واحد سؤال اخر شكون اللي فضحهم زعما شكون اللي هو لوريجين ديال هذا السكاندال؟ tout simplement c'était هادشي كان غادي يتفضح ولكن كريستوفر ويلي سي اون بيرسون اللي فضحهم في هاد لافير. قال لهم ودي هادوك لي دوني كلهم اللي كتقولوا حيت وفات كيس كي سي باسي ريالمون ولا وفات فاش تعرفات بان لافير تستعملوا ديك لي دوني في حاجات اخرين حيت هادوك لي دوني علاش كياخذوهم تو سامبلومون كياخذوهم pour de la publicité كيف شرحنا في الحلقات الاخرين et pour des raisons politiques. Donc soi-disant quelqu'un qui veut lancer des campagnes présidentielles بحال ترامب حيت ترامب استفد من هاد لي دوني اللي تخادو من عند هاد لا سوسيتي. كذلك بريكسيت حتى هي موينمون تستعملوا فيها هاد لي دوني يعني تاكسبلوطاو لي دوني باش يحاولوا يستعملوا الناس اللي بغاو يعرفوهم كيفاش النظريه ديالهم بارابور ترامب واش باغيينو ولا ما باغيينوش. كيحاولوا انفلونسي شويه باش يحاولوا يتبع ترامب. المهم الاكسبلوطاسيون ديال لي دوني ديال الناس هذا الشيء راه هضرنا عليه في الحلقات الاخرين ديال ادوارد سنودن وهذا. مي اللي مهم فيسبوك كونتاكتات كامبريدج اناليتيك قبل ما دير الفضيحه قالت لهم ودي هاد لي دوني اللي خديتو من عند لي 50 مليون دابوني il faudra les supprimer. bien sûr ils vont les supprimer c'est une question d'argent. سي ماشي اللي ما عندوش لي دوني راه بحال اللي ما عنده ما ياكل دابا. لي دوني باش عايشين دابا لي غروند سوسيتي ديال الويب فيسبوك جوجل. دونك كامبريدج اناليتيك قالت لهم صافي راه ونا سوبريمي وما ايزون با سوبريمي فيسبوك ايزون با فيريفي واش تسوبريميو داكشي واش تحصلوهم كيلكو بار تاكسبلوطاو لي دوني ان بو بارتو. ولكن نهار فتحات القضيه كريستوفر ويلي ناض قال لهم هذا خدام نيت في كامبريدج قال لهم دير هذوك لي دوني راه بقاو كيتاكسبلوطاو ايفيكتيفمون تاكسبلوطاو بيتيت في البريكسيت تاكسبلوطاو اوسي في لا كومبان بريزيدونسيال ديال ترامب. دونك حتى حاجه ما تمسحات. دونك كريستوفر ويلي هو اللي فضحهم موينمون. فيسبوك دابا ساهل يتريكوبيراو لي دوني دونك سي با سيكوريزي. مالوغوزمون فيسبوك كان قضيه هامله لهاد الدرجه كبيره لان اي واحد كيصاوب اون بتيت ابليكاسيون كيقدر يدخل فاسيلمون
وكيقدر انت داروا لهم دي كويز ضحكوا عليهم ضحكوا على شحال من واحد وخداو لي دوني بواحد الطريقه فاسيل داكشي علاش تكونفوكا هو للسينا علاش باسكو هاد المساله سي با نورمال انها اوسي فاسيل انه تستعمل هادشي اوتوماتيكمون لان لي زابي ديالهم ils sont pas assez modernes enfin les API اللي كيتصاوب il est pas encore اهمل شويه لا سيكوريتي ديال لابليكاسيون ديالو دون سونس في هذا السونس تري كامبريدج اناليتيكا شنو داروا بهاد لي دوني اللي qu'ils ont récupéré. Alors, Cambridge Analytica, comme c'est une société de recherche et d'analyse, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont récupéré les données de 270 000 personnes, les خرجوا منها الصحاب ديال فيسبوك ديال 270 000 خرجت لهم 50 millions de données. Qu'est-ce qu'ils font? Ils font des profiles. C'est quoi profile? Tout simplement كل واحد كيعرفوا كيفاش اولا كيديروا une sorte de catégorie de personnes. هادو سي البيزنس، هادو الكره، هادو السياسه، هادو دونك كيكلاسيو واحد الشكل parfait et organisé. باش حتى واحد النهار شي واحد بغى يسيبلي une grande société بغات تسيبلي شي واحد في لا بوبليسيتي سي فاسيل ان تسيبلي بغات تسيبلي بلا بوليتيك فاسيل تسيبلي واحد بوليتيك بحال قلتي يديروا ان كلاسمون بار كاتيجوري بار بيرسون بار هذا اللي يعجبك الكره السياسه هذا سي une manière كتستعمل باش تقدر تكون عندك une base de données تستعملها فاسيلمون dans le but commercial ولا dans le but de politique. وحنا دابا اللي عندنا دي كونط وهذا كيفاش comment on va faire pour gérer cette situation? Tout simplement en tant que consommateur naïf, لأن quelque part كنبقاو toujours naïf حنا في الانترنت. On fait trop confiance. On fait trop confiance كنبقاو نعطيو كلشي كيبقى يعطيو كلشي معروف عليه كلشي ما حاس حتى شي حاجه وجي تورك وكليكي وهذاك داكشي كيكسبليك فيسبوك توصل 2 مليار دوتيليزاتور يعني براتيكمون لو ان تيير اي دمي ديال لا بلانيت عنده يقدر يدير بها ما بغا هو يليكسبلوات بيان سور في لا بوبليسيتي وفي البيزنس ديالو باسكو سي ان موديل ايكونوميك بازي على فيسبوك يعني خصو لي دوني الا ما عندوش لي دوني غيتسد تشد الشركه دونك تو فوا شو دير دونك استغل الناس ما عارفينش كيكليكيو ودابا راه حيت تفضحات النار موالفه كتفضح هذه القضيه داكور ما تفضحات دابا حيت علاش بدات كتمشي السياسه الامريكيه تو سامبلومون باسكو كاينه واحد لا سوسيتي سميتها انترنت ريسيرش اجنسي هذه سي سوسيتي روس enfin سي ان جروب روس اش كيدير كيصاوب سكون ابل لو فيك نيوز شنو هو الفيك نيوز حيت دابا خصك تعرف بان لو فيك نيوز هو اللي كيجينير دو ترافيك غيالمون كيجينير دو ترافيك في انترنت جو فيزيك نعطيك ان اكزومبل في المغرب ملي كتدخل اليوتيوب باش كتلقى فضيحه فلان اجي تشوف فلان تلاح من الشر اجي تشوف فلان ضرباتو مرتو بالزرواطه اجي تشوف وحده عندها 100 عام وهي حامله علاش هاد لي نيوز كلهم تخربيق كيلكو بار علاش باسكو كيجينيريو لو ترافيك وهاد لو ترافيك هو باش كيقدروا الناس يربحوا الفلوس ويجينيرو دو لا يديروا دو لا بوبليسيتي هاد انترنت هاد لو روس اش داروا لا ميم شوز ولما داروها لي زاميريكان قلبوهم كيلكو بار كيديروا لهم دي فيك نيوز والناس كتكليكي لي زاميريكان تاهما تصيدوا في هاد لافير باسكو داروا بهم ما بغاو علاش باسكو بقاو كيعطيوهم دي زانفورماسيون بور جينيري دو ترافيك بور سيبلي بلا بوبليسيتي باش تقدر تربح الفلوس دونك اوتوماتيكمون كتلقى باغ اكزومبل كيقولوا ترامب يجي ترامب راه ترامب عاير فلان ترامب هذا ترامب هذا ترامب هذا فواحد لا بيريود جينيرو دو ترافيك اللي ما عمرهم ما تجينيراو كاع وربحوا انورمون دارجون وبهاد لي فيك نيوز بغا يدار قانون باش هادشي يبدا يحيد فهمتي وهما هادو نتوما كيستعملوا لي فيسبوك بواحد الشكل انتيليجون فهمت والناس كتكليكي بيان سور كتلقى شي نيوز بحال هكا بحال اليوتيوب ديالنا راه عامره بالتخربيق تقريبا 90% سي با او اكثر من 95% ديال لي زانفورماسيون سي با اولا كيحاولوا يجيبوك باش يوصلوا لك فكره اخرى لا ميم شوز دابا ابخي هادشي كله واش غيدير ريغلومون جديد ولا غيبقى هادشي هكا en fait partout غيبقى ان ريغلومون partout غيبقى ان شونجمون دايوغ فيسبوك راه بدينا كندخلوا ديرنييرمون كنلقى دي nouveaux règlements بداو كيداروا غيبداو يتقادوا باش سوا ديزون بور لا بروتيكسيون هادي راه تقولي راه هادشي غيبقى هو باسكو كيف قلت قبيله لو موديل ايكونوميك ديال فيسبوك هو لي دوني تحيد لهم اولا حتى لي زوتر جوجل وداكشي هو لي دوني الا حيدتي لي دوني سالا البيزنس سكي شوز سي امبوسيبل تحيد دونك في لوروب باغ اكزومبل ناضو سكون ابل ار جي بي دي ريغلومون جينيرال بروتيكسيون دو دوني امبوزاو ان يدار ان قانون لهادشي على فيسبوك دونك فورسيمون غادي يدار ان قانون جديد سوا ديزون بور بروتيجي لي دوني ديال عباد الله ما يتستعملوش في نيمبورط كا اولا تعرفوا فين يستعملوا اولا تكون عندك ان اكور من عند ليوتيليزاتور اللي هو حنا المهم هادشي باقي فلو سي با انكور نيت مي جو سي كو في لا فان دو موا دو ماي يوغا دي با مال دو انونس على هاد لو ريغلومون ديال فيسبوك ودابا شنو قضيه ديال الفيسبوك بلو بريسيسيمون مارك زوكربيرغ
مارك مشى في هذا الترين باسكو القضيه شويه حامضه عنده باسكو il était convoqué déjà شفناه كيفاش حضر الكونغري امريكان. il sera aussi convoqué في البارلمون اوروبيان et même le parlement anglais. الطريقه كيفاش شفناه جاوب على الاسئله في الكونغري tu as vu c'était كان فريمون واحد باسكو القضيه عنده كان جو بونس 14 بيرسون في الكونغري كيسولوا في ما بين لي سينا. و chaque 5 minutes il reçoit des questions. هو سي فري il était solide quelque part parce que ما جاوبش على بزاف ديال الاسئله وكان كيصوت ضربات غوش ولكن il était pas clair. Ça se voit qu'il était pas clair. Il ne pourra pas être clair parce que il sait que la faille كاينه بحال قلتي بحال تضحك شويه على لي امريكان quelque part في هذه المساله. كذلك كانت في المواد de mars تقريبا كانت une chute de 60 milliards de dollars en bourse ديالو بارابور ديال فيسبوك. كانت une chute في 2 jours تقريبا donc c'était un record بالنسبه لفيسبوك. on sait très bien que la bourse راه فيها هادشي كاين طلع هبوط هادشي اللي واقع مي بون كانت داو énormément d'actions la chute les actions تاعو. par exemple عاوتاني طاحت شويه لا كريديبيليتي ديالو في les États-Unis تقريبا 20% ديتيليزاتور كينقصوا تقريبا كل عام في les États-Unis. كاين واحد المساله اخرى ديال الاف سي سي حتى هي الاف سي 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 كنا هضرنا عليها بليزيور ريبريز حتى هي سي بحال قلتي لو جوندارم ديال الانترنت سو تو سكي تيليكومونيكاسيون سي كو تقدر دير ليه دي فورت اموند دونك هما غيكونوا لي ديغا غيكونوا دي ريغلومون غادي يكونوا بزاف ديال لو شونجمون بالنسبه لهاد المساله باسكو اكسبلوا لي دوني ديال الناس غادي تبقى باسكو سي ان موديل ايكونوميك ا بليزيور فوا كيف سا ولكن غادي يديروا دي شونجمون un peu partout dans le monde باش يتحاول يتريغولاريزا هذا لو سيستيم. فوالا كاين شي سؤال اخر دابا حنا عطيني شي حاجه اخرى من غير هادشي. دابا هضرنا على كامبريدج اناليتيكا فضيحه دارت بوم سالينا بارو كاين شي حاجه على بارو بنسمعوا على شي حاجه بارو. حنا ما كايناش عندنا الكامبريدج اناليتيكا حنا عندنا غير بخير الحليب كصراحه شي المغاربه كيجاوبوا بزاف على لي كويز. لا المغاربه عزاز عليهم لي كويز اون فيت لي بوبل اللي كيجاوبوا على لي كويز هما لي اوروبيان ou les arabes ou surtout les européens ou les arabes حيت الناس بحال قلتي عندها مونك d'affection de confiance de plein de choses غير كيشوف سؤال اجي تشوف راسك انتيليجون كيبغي يجاوب مالوغيزمون بقاو يجاوبوا تطبوا لهم 50 مليون ديال لي زانفورماسيون وباعوها وتاكسبلوطات الناس ربحات الفلوس وكتولي دي ملياردير وحنا باقيين كنجاوبوا وي نو وكنبارطاجيو شار مالوغيزمون. فوالا سي فوالا سيتي الحلقه ديال ميرسي بوكو كنزه على الحلقه مرحبا بك عندنا في لا سيزون 2. اون كونت سور توا بور لي دي سوجي تري انتريسون ان شاء الله. كنشكركم بزاف كنتمنى لكم انكم استفدتوا معنا في هذه الحلقه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى. ومازال ما سيريناش قلنا نقولها اون ميم طون بالي صافي ما كاين حتى شي مشكل. وكنتمنى انكم تتابعونا في فيسبوك كذلك في يوتيوب تابوناو معنا وتويتر ونتمنى على الله هذا سيزون 2 تعجبكم وغنبداو بشويه باش نحاولوا نوصلوا لحلقه بار سيمين باش تكون لو سوجي تري انتريسون. انا جو بالك كنزه لو سوجي تاع الانتريسون الجاي شنو هو مازال ما درتيش ما عليناش. On va parler de plein de choses intéressantes, il y a tellement de choses. Si vous avez des questions على لو سوجي ديال كامبريدج اناليتيكا مرحبا. شي حاجه كي كونسيرن المغرب بارابور لا سوجي سا امباكت ولا شي حاجه حنا مخشيين في القفه مع غاديين مع صحاب القفا ما حاسين بوالو. المهم كنتمنى لكم التوفيق كنتمنى لكم انكم استفدتوا معنا كنشكركم بزاف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.